السلام عليكم، bonjour، bonsoir اللي راهو عندهم الليل دركا. ان شاء الله تكونوا بخير. Alors après la préparation تاع اللحم الحلو، قلت لكم je vais préparer la farce تاع البوراك à la viande hachée. Voilà, donc نسحقوا هنايا البصل. Alors l'astuce تاعنا حنايا باش تجينا la viande hachée طرية وتزلق وما تجيناش يابسه، نديرو beaucoup d'oignons. قد ما يكون عندك la viande hachée، ديري le double تاعها تاع l'oignon. Voilà، البصل يكون مقطع en lamelles، هاوليك يكون مقطع en lamelles، مرايات مرايات. نجي نعمل في الطنجره تاعي السمن، نزيد له الزيت، Alors يعني لكم هي ميزانكم. انا نسحق بزياده، انا حندير 1 kilo de viande hachée، صافي درت له 2 كيلو de كيلو ورطل، entre 2 كيلو تاع بصل مقطع en lamelles، ندير له la cannelle، عود قرفه، الكبابه، فلفل كحل، ومع الاخر نعقدوه بالمعدنوس والبيض والقارص. Voilà، معدنوس، بيض ولا الدجاج، القارص. حنا عاودات اللي كي السمن تاعنا نجو نعملو فوقو البصل. نتوما تشوفوا البصل او بزاف، mais البصل au contraire يذوب، قد ما يطيب يذوب. وحنا واش نحبو؟ نحبو البصل، نحبو la farce تجينا تزلق، تجينا بنينه. C'est ça l'astuce، c'est البصل. بخي كل واحد يعمل كاش يساعدو في الحال، الطريقة اللي تساعدو. نبدل النار برك. السمن ينسم الطياب ويجي طايب بنين. Donc حنا généralement on utilise beaucoup de سمن. نخلوه يطبخ حتى يدبال البصل ديالنا، من بعد نزيدو له la viande hachée وندوزنوه، نديرو له الملح، نديرو له فلفل كحل، نديرو له الكبابه الملحيه، ونديرو له عود قرفه. Voilà. Alors البصل ما نديرولوش الماء، هاد العقدة هادي اللي راح نديروها la farce ما نديرولهاش كامل الماء. شوفوا كاش نعملو، رانا نحركو باش ما يشدش البصل، باش ما يتحرقش. نجيو نعملو نقطرو القطيوه تاعنا في الطاجين ورانا نحركو. شوفوا كاش هبط البصل ملي حطيتو لحتى درك. Voilà ونزيد نغطيه ونخليه يواسي يهبط شوية، ونزيد نقطر. هنا ما جانيش الماء دايوغ، شوفوا البصله وطلق الماء ديالو وهي رايحة. كي خلاص يدخلوا طياب البصل تاعنا ويهبط مليح، تما كنزيدو اللحم. و même اللحم كي نزيدوه la viande hachée، كي نزيدوها اللحم المرحي عاود يزيد يطلق لنا الماء. صافي نشفوها كامل هذيك la farce تاعنا. تعرق الطنجره voilà. كيما راكم تشوفوا. نجي هنا نعمل الدوزين ديالي، نرمي عود القرفه ونزيد الكبابه مرحيه. انا عندي كبابه مرحيه voilà. الفلفل الكحل، الملح، et je laisse cuire. نحرك. واش نقول لكم، ريحه الكبابه مع القرفه مع الفلفل الكحل والسمن، ça donne un mélange extra, une odeur. واش نقول لكم علامة. Voilà وراهو يهبط، شوف كاش راه. Oui, maman. Alors, نجو نشوفو البصل تاعنا راهو دبال. دقيقة باش تشوفوه او دبال. اللي ما يحبوش عنده ياكلوا البصل بزاف يزيد يخليه يدبال على هذا الشيء. OK، انا راني خليته دبال هكذايا. نجي دوك نعمل la viande hachée من الفوق. دوك déjà غير la viande hachée تزيد تطلق معاها. ندخلو هذيك la viande hachée بالعقل في البصل. طابيه درتها بالعاني pour faire vite. Alors نجي لهنا كيما راكم تشوفوا. اللحم راهو دخل في الوسمو، نكملو نحلوه بالمغرفه تاع العود. Voilà, une cuillère en bois. ونخليوها تطبخ. On va couvrir. شوفوا كاش راهي، نزيدو نخليوها تطبخ، اللحم يطبخ مع البصل. يا ربي نزيد شوية تاع المعدنوس. Voilà نجيو نحركو la farce تاعنا. الروايح مدايرين حاله. Je voudrais goûter شوية باش نشوف على الملح. Ça va, ندير شوية ملح. دوك نخليها عريانه، ما نزيد شوية كبابه. Alors انا je dose، كل واحد يدير les épices كيما يحب هو. نزيد شوية فلفل كحل. نخلي عريانه باش تنشف parce que la viande hachée اي طلقت الماء. Voilà, je crois même je pourrais mettre sur le grand feu pour faire vite. Voilà. شوفوا البصل ماهوش يبان كامل في هذيك la viande hachée اللي درتها. جات بالعقل ماما. نخلوه ينشف. Alors pour العقدة ديالو نعقدوه بالقارص والمعدنوس مقطع والبيض. Alors كاين طريقه واحدة اخرى ماما كانت تعملها، c'est bien طيب l'omelette، طيب une omelette وتقطعها des petits morceaux، وكي تكون تبرم في البوراك تاعها دير le morceau تاع l'omelette من فوق هذيك لا تقفل الديول و en rectangle، وتحط la farce تاع البوراك لحم la viande hachée هادي، وتحط فوقها un morceau تاع l'omelette وتبرم البوراك تاعها. انا لا وكما في الطريقة deuxième تاع البيض ديرو يطيب directement معاها. Donc كاين زوج طريقات. انا لا لا، البيض حنديرو لداخل. نجي je prépare البيض تاعي. درت 5 حبات ولاد الدجاج، اللي يحب plus يدير plus. Attends, chef, attends. Moi, je cuisine. Attends. نجي لهنا. Alors نجيو la viande تاعنا راهي طابت، نجي نعمل لها المعدنوس. Voilà نكون المعدنوس، نقص النار برك. هنا le jus de citron, voilà, avec le jus d'un demi-citron et البيض. كما قلت لكم كاين اللي يدير l'omelette وكاين اللي لا لا، يدير البيض هكذا من الفوق ويحرك. نزيد النار باش البيض ياخذ الطياب تاعو تمتم. ولاد الدجاج يطيبوا تمتم، donc voilà la farce تاعنا تاع البوراك راهي واجدة. كاين اللي يحب يزيد له فروماج كي هذاك le chef ولا يزيد له هكذايا هنايا ويخليه يذوب معاه. En tout cas انا درت لكم هديه على la base, donc après chacun rajoute ce qu'il veut، كل واحد يزيد واش يحب. هاي ليك la farce كاش جات، هاي ليك la farce كاش جات، هاي تطلق شوية ما حنا نقطروها باش ما تشمخناش الديول ونخدمو بها. Voilà, j'éteins le feu. Et c'est bon. La farce تاعنا راهي طابت. Voilà, يعطيكم الصحة وبقاو على خير. غدوة نوري لكم البوراك كي يتبرم. Voilà.